الحقيقة لا عطش ولا جوع ولا اي شيء. انت صايم؟ لا، مو صايم. ما صايم، شلون لا عطش ولا؟ اي، يعني اكل واشرب وادخن، اذا لا عطش ولا جوع ولا اي شيء. فاجأتنا، انا عبالي صايم. لا، ما صوم. هو رمضان المن يجي؟ رمضان جا للاغنياء. لا، اجى المن الناس تصوم وتطلع وهاي. يعني حتى يتقربون لله، مو؟ اي حقيقه، غير يتقرب لله لو لا؟ انا قاعد اسالك، انت تجاوبني. اي، يتقرب لله. اي. أي. وليش سووا رمضان وهاي الناس تصوم وما تاكل وهاي، ليش؟ اي، الله سبحانه وتعالى جعل هذا الشهر شهر صيام وعباده لله، والناس تتصدق باللي عندها على الفقراء، وبهالحاله هاي الفقير المفروض ما يصوم. ليش انت ما صايم؟ ما يعجبني. ليش ما تعجبك؟ ما تريد تتقرب على الله؟ لا، ما اريد اتقرب. ليش؟ ما يعجبني. ليش؟ والله حلوة هاي، اليوم انا ما اريد اتقرب يمك. قوة. الله هو خلقك، ليش؟ بعد عيني على الله، ايش رايد من عنده؟ ما تقول لي والله. شنو الحاج طلع كارت؟ متعارك وياه؟ لا. لا والله. والله. نهب واحد من الملائكه. تصلي؟ لا، ما اصلي. لا تصلي، لا لا. تصوم. اي، كلهن ما اريد. ليش؟ والله ما لي خلق، ما لي مزاج. وداته. عندك عرف هناك؟ اي، عندي. والله الحسين وعلي بن ابي طالب. الله يحفظك. اي نعم. شكرا. بعد. هذا هو. وعيونك. عيوني عيوني.